اجي اجي اجي. هي هذيك. خطا. كاين quelques détails صغيور هو اللي كيدير الفرق. ساحرة كيف بدات كل زوجين. الجني. السماء، السحابه. طياره، نعم. قطار. اجي. ليا صعيبه، فهمت؟ والاختيار النقط ما عندناش اختيار واحد اخر من غير داك الترتيب هذاك. غير داك. شي حاجة ما شخصيه. ما هادشي ماشي هذا شخصي. غير هذه صحيحه، يلا ما لا لا لا، اصلا هذاك اللي كان في التفصيل طوسه. بير بير. بندير. ها؟ بندير. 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 شنو كتقولوا؟ بندير. اه. بندير. بندير ايضا. بيضة والعود. البيضاء والعود. شنو؟ بريق. بريق. السؤال الاول، الضادات الحيوية واش كتحارب لينا؟ كتحاربهم بجوج. مدينه. كتحارب الفيروسات. كتحارب فيروسات. كتحارب فيروسات. نفس الجواب. فيروسات، نفس الجواب. ايضا نفس الجواب، كتحارب فيروسات. البكتيريا والفيروسات. بكتيريا وفيروسات. ايضا نفس الجواب، وطبعا السؤال الثاني على شكل مساله، شي واحد من العائلة ديالكم جالس كياكل حداكم، فجاة وحلات ليه، donc شنو خصني ندير؟ كلو على كرشو. نوركلو على كرشو. كولي على كرشو. نورك ليه على كرشو. الماء. نعطيوه الماء. ضغط على الكرش ديالو. نضغط على الكرش ديالو، نعطيه الماء. ضربوه. نعم. نضربوه في الظهر. نضربوه في الظهر ديالو. أربعة. على نوركلو على كرشو. نوركلو على كرشو وغادي. والجواب الصحيح كان هو الاختيار الثالث، هو نراقب الحالة ديالو ونطمئنو. الفوبيا او الخوف الكبير اللي عند مرتك؟ جرانه. نخاف من الضفادع، ضفدع. نقول سراق الزيت. غنقول انني نفقد ياسين ولا طرا له شي حاجه. هذه هو الوزغه. الوزغه. نمشيو نشوفوا الزوجة ديالك اش كتقول. لا، انا كنخاف من الوزاغي. عندنا الحناش والكلاب، انا غنقول لك، انا نقول كلاب. الكلاب. الفوبيا عندي هي ديال الحناش، كنخاف من الحناش بزاف. قولي. طوبة، الفيران هكا. غادي نقول الفيران. الله اكبر. انا كنقول سراق الزيت. سرق الزيت. والجواب صحيح. خاف من فقدان ديال الوالدين هكا. فقدان الوالدين. اكثر حاجة كنخاف منها هي فقدان الوالدين. والجواب، الا تخاصمتي مع مراتك شنو غادي دير باش تصالح معاها؟ الا تخاصمت مع سفيان كيجيب ليا الورد. كيجيب لي الشكلاط. والجواب صحيح. نقول غادي يجي يطلب مني السماحه. كنقول غنعيطوا للوالده تصالحنا. تعيط. غيجيب ليا شي cadeau، شي هديه. غادي نقدم ليها شي بوكي د الورد. الورد. ان شاء الله. كيراضيني وكيجيب لي شيبس. نعملو كنراضيها وكذا وكنت. كتراضيها غير بكلمات. كيطلب مني السماحه. والجواب صحيح. كنناقشوا المشكل هكا ونساويها معاها كما كنقولوا. كيطلب مني السماحة. والجواب صحيح. المرتبة الأولى سيدي الجالية المغربية المقيمة بألمانيا. المرتبة الثانية كيحصل عليها مدينة تاونات. نمشيو للمرتبة الثالثة، مدينة الداخلة. نمشيو للمرتبة الرابعة، هو couple مدينة تارودانت، دار البيضاء، فاس وطنجة. طبعا مدينة طنجة خارج المسابقة، كتبقى لنا مدينة الدار البيضاء ومدينة فاس. غيدوز من هذا ال prime، ال prime الجاي هو couple مدينة الدار البيضاء.